Gelo heft reng rastî tê de ye? Çi ye? Wey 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 wey. Ev te çi bi xwe kiriye xanimê? Xêr e? Ev çima wilo çavê te berloq bûne? Min çavê xwe kir kiriye. Ez ê herim daweta kurê xaltîka xwe. Ma hewara daweta kurê xaltîka te ye. يقول أحد المفكرين بأن مسرح الأطفال هو أهم اختراعات القرن العشرين. لماذا؟ لأن مسرح الطفل يؤثر بشكل كبير على شخصية الطفل، يطور الشخصية. المسرح الأطفال ينمي ذاكرة الأطفال ويطورهم من كل النواحي. طبعا نحن حبينا بخلال عيد الأضحى المبارك أن نقدم عرض بعنوان اللوحة المفيدة، وهو من تأليف الكاتبة سريعة سليم حديد، وهي من مدينة حمص. وطبعا ساعدني في الإخراج الأستاذ آلان عبد الله، واشترك معي مجموعة من الممثلين. يبدو أثناء العيد الناس يعني كثير مشغولين، فما توقعنا أنه ما يجينا جمهور. يعني حقيقة الجمهور اللي إجانا كثير قليل، كثير قليل. لذلك راح نتابع العروض بعد العيد مباشرة إذا الله راد. أتمنى من جميع المخرجين أنه ينتبهوا لهذا الأمر ويشتغلوا مسرح أطفال، لأنه المسرح الوحيد المطور للجنس البشري. دنيا مش بوم.